أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درود تنجینا، درود نجات، کسی بھی مشکل مصیبت کے دفع کے لیے یہ درود بہت مجرب ہے۔ جتنی بار زیادہ پڑھا جائے اتنا ہی بہتر ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاة تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جمیع الحاجات وتطهرنا بها من جمیع السیئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. آمين يا رب العالمين.